ما سوقنا، حنا غنبقاو نربحوا نديو البطولات، حسبوا ولا ما تحسبوش، ولا تخاصموا ودعيو الفيفا. اش غديروا؟ دعيو الفيفا. ان شاء الله، لان كل شيء بيد الله، ولكن كنقول ان نسبه 100% ضمن البطولة ان شاء الله. مزيان، يعني عندنا les éléments، كاينين les éléments مزيانين ديال اللعابه، ال moral ديالهم، يعني العامل النفسي ديالهم طالع عندهم. بطبيعة الحال وراهم واحد الجمهور اللي هو جمهور بلا ما نهضروا عليه، يعني جمهور كبير، جمهور عريق، راقي، وراهم كذلك من غير العامل النفسي كاين الثقة اللي وضعينها يعني في المدرب، الاطار الوطني عموتة، اللي بلا البلاء الحسن لا في البطولة ولا في طريقه الانتقاء ديالو اللاعبين واللعابه، وكيفاش كيدرس match ب match، وكيفاش يعني الاداء. كاين كيقول هادشي، لا دبر راسك، كيشد الواد، زعما لاعب ضامه كيشد الواد. هذاك اللاعب كيتسمى السهل الممتنع. هذاك الشيء ديال دابا الكره ولات فيها واقعيه. حنا في الوداد كان خاصنا لاعب واقعي، اللاعب اللي هو واقعي. كاينين مهارات فردية عند اللعابه، راه بلا ما نذكرهم، يعني كلهم عندهم تبارك الله، عندهم لعابات فرديه، لا عندهم يعني طاقات، وعندهم كذلك كل واحد عنده مهارات ديالو، ولكن هذا ما كيجيبش ثلاثة النقاط. يعني ملي انت كتكلاسا انت الخامس، ما تكسبوش لك تكلاسا الخامس، ولكن راه لعب كره، كيقول لك ما تاهلتيش العصبه، ما تاهلتي حتى شي حاجه. فاش كتجيب النقاط ما كيقولش لا راه حقا راه هو الاولاني دا ال championnat، بين قوسين ما لعبش مزيان. بحال قلتي شي استاذ كيربح لك 20 على 20 وتيقول لك حسن خطك، ما عندها حتى معنى. جبتي 20 على 20، الله يعاون. يعني شوف، خليو هذوك الفرقه، الله يعاونهم، الله يسهل عليهم. شوف كي دايرين، شوف الناس، شوف la discipline. دور دور، شوف شوف شوف، يا تبارك الله والصلاة على اللهم 5 و5، 5 و5.